السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هو تلبية رغباتكم. هو كان طلب جمهوري، طبعا كتير منكم طلبتوه، وسامحوني إذا كنت اتأخرت لأني طبعا بيكون عندي فيديوهات كتير مطلوبة أو أفكار كتير مطلوبة، وبحب بصراحة إن أنا ألبي رغبة كل حد بيطلب مني فيديو إن أنا أقدر أعمله له وأوصل له المعلومة بطريقة سهلة وبسيطة. فسامحوني على التأخير، أنا بعتذر طبعا على أي تأخير بيصدر مني، بس سامحوني يعني ليا عذري إن أنا بحاول إن أنا أرضي الجميع. النهاردة الفيديو بتاعي هو وش الدبدوب طبعا اللي هنزين بيه ملابس البيبي. يلا بينا نشوف هنعمل وش الدبدوب بتاعنا ازاي. انا هستخدم لونين. هو طبعا وش الدبدوب هستخدم فيه اللون اللبني، وهستخدم اللي هو بق الدبدوب والفيونكة باللون البينك. انا معايا خيط اهو. مفروض في الخيط دوت بستخدم ابرة رقم 6، بس انا مش عندي دلوقتي ابرة رقم 6، انا مش عارفة هي راحت فين، فهستخدم ابرة رقم 4.5. اول حاجة بنبدأ نعملها هي الدايرة اللي بتتكون منها وش الدبدوب. ايا كان بقى حجم الدايرة اللي انت حباها، هقولك دلوقتي ازاي تعمليها صغيرة او تعمليها كبيرة. بنبدأ بدايرة سحرية، نقول بسم الله الرحمن الرحيم، نسيب مسافة من الخيط، وبلف الخيط على ايدي بالشكل دوت بشكل حرف الاكس. الف في ايدي الناحية التانية، بدخل بالابرة بتاعتي تحت الحلقة الاولى، اسحب الحلقة التانية واخرج بيها بالشكل ده. اخرج الخيط من على ايدي واتاكد طبعا ان طرفين الخيط التانيين داخلين داخل الدايره السحريه بتاعتي. برفع الخيط المتصل بالبقره واحافظ على الخيط القصير دوت لاني هو اللي هقفل بيه الدايره السحريه بتاعتي. تقدري تشتغلي بقى يعني من ضمن الخطوات اللي احنا هنقولها، تقدري تشتغلي الدايره بتاعتك وش الدبدوب نفسه بغرزه الحشو او بغرزه النصف عمود او بغرزه العمود بلفه. حابه ان انت تنجزي وتعملي الدايره بسرعه، اشتغلي طبعا بغرزة العمود بلفة. حابة ان انت تخليها يعني ما خير الامور الوسط، ما بين الوسط وان انت تشتغليها يعني وسط، اعملي غرزة النصف عمود. حابة ان انت تاخدي وقت وتعمليها تكون ضيقة الفتحات بتاعتها، اشغليها بغرزة الحشو زي ما احنا النهاردة هنشغل غرزة الحشو. انا طبعا هشغل بغرزة الحشو. عشان اشغل غرزة حشو داخل الدايرة السحرية، اولا انا لازم اعمل سلسلة اقفل بيها الدايرة السحرية. طيب انا دلوقتي عايزه ارتفاع غرزة الحشو وهو سلسلة. هل يا ترى بعد ما ارتفعت السلسلة دي هرتفع تاني ولا خلاص هو ده الارتفاع بتاعي؟ لا، نفس السلسلة اللي انا قفلت بيها الدائرة السحرية هي ارتفاع غرزة الحشو بتاعتي. داخل الدائرة السحرية دي هشتغل 6 من غرز الحشو. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بيكون معايا حلقة على الإبرة، بدخل في تحت الدائرة السحرية كده، ألف الخيط وأخرج. بيكون معايا حلقتين، هلف الخيط وأخرج من الحلقتين كده. 1 2 3 4 5 6. بالشكل دوت انا كده خلاص خلصت طرف الخيط القصير، بشده بيقفل لي الدايره السحريه بتاعتي زي ما احنا شايفين. محتاجين دلوقتي ماركر او اي فتله بلون مختلف عشان خاطر ابدا اشتغل خلاص بقى داير بشكل حلزوني. حابين تقفلوا طبعا السطر، كل سطر لوحده، بتدخلي في اول غرزه انت اشتغلتيها هنا اهو، وتلف الخيط وتخرجي منها ومن الحلقه اللي على الإبرة بغرزة منزلقة. ده لو انت هتقفلي الدور، لكن انا مش حابة اقفل الدور وحابة ان الشغل بتاعي يستمر. هجيب ماركر وارجع لكم. رجعت لكم تاني وجبت خلاص لون مختلف من الخيط. انا بفضل دايما الماركر ده على فكرة. احبش المشابك، يعني المشابك بستخدمها بس مش كتير في الملابس، لكن في المجسمات او العرايس بفضل ان انا استخدم فتلة بلون مختلف. انا بحط طبعا الفتلة بتاعتي في المكان دوت اهو داخل الابرة، شايفين في المكان ده قبل ما ببدأ الراوند الجديد بتاعي. طيب انا دلوقتي عايزه ابدا ازود الدايره بتاعتي. الدايره بتاعتي احنا هنشتغل دلوقتي بنظام ان احنا بنكون دائره. ازاي بنكون دائره؟ بنبدا نعمل تزايد في كل سطر بطريقه معينه. انا دلوقتي اشتغلت 6 غرز حشو. السطر او الراوند التاني بيكون عندي تزايد في كل الغرز، يعني بشتغل في كل غرزه مرتين. بيكون عندي في نهايه الراوند التاني 12 غرزه حشو. عايزه اقول لكم بردك معلومه، عدد الغرز اللي بتبداي بيها هو نفس العدد اللي بيزيد معاكي في كل سطر. يعني انت دلوقتي بدأنا ب6، لو لاحظتي ان انت لما هتيجي تعملي تزايد على كل الغرز هيكون معاكي 12. لو خصمتي ال 12 من ال6 الاولانيين هيبقى معاكي 6. اذا هو العدد 6.
طيب الراوند التاني هنعمل تزايد في الغرزة رقم 2، يعني غرزة بدون تزايد وغرزة فيها تزايد. لو حسبت العدد معاكي هتلاقيهم بقوا 18 غرزة. طيب 18 يبقى زودنا على 12 كام؟ بردك 6. إذا العدد اللي بتبدأي بيه الدائرة السحرية بتاعتك هو نفس العدد اللي بيزيد معاكي في كل راوند. اوكي يا جماعة، دي ملحوظة مهمة جدا. طيب هنبدأ نشتغل بقى على كل غرزة مرتين. أنا لما باجي أشتغل بيكون معايا حلقة، شايفين حرف الفي للغرزة ده ضلع أمامي وضلع خلفي، بدخل من تحتيهم هما الاتنين واشتغل الغرزة بتاعتي. ألف الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين. تاني هدخل في نفس الفراغ واشتغل غرزة كمان، لاني بعمل تزايد في كل الغرز. كده 1 2. الغرزة رقم 2 بردك هشتغل فيها 1، وفي نفس الفراغ تاني مرة 2، وهكذا بقى لغاية ما بخلص الراوند بتاعي. بشتغل فوق كل غرزة مرتين. بالشكل ده خلاص وصلت لنهاية الراوند وبقى معايا 12 غرزة حشو. طيب السطر التاني هنعمل تزايد فين؟ هفوت اول غرزة هشغل فوقيها مرة، وفي تاني غرزة هي اللي هيكون فيها التزايد. يعني بشغل فوق اول غرزة مرة واحدة وفوق تاني غرزة مرتين، وهكذا بقى الراوند بتاعي كله بكرره بالطريقة دي. بكرره كام مرة؟ بكرره 6 مرات. على اي اساس قلت 6 مرات؟ على قد العدد اللي احنا بدأنا بيه. 6 غرز حشو بتكون هي عدد المرات اللي بتزيد معايا كل راوند. دي اول غرزة اهي، شلت الماركر طبعا وحطيته من فوق، بشتغل فوقيها مرة واحدة بس. والغرزة رقم 2 هي اللي بشتغل فوقيها مرتين. كده 1، وفي نفس الفراغ تاني 2. تاني بكرر اول غرزة بشغل فوقيها مرة واحدة بس، غرزة حشو واحدة. تاني غرزة بشغل فوقيها مرتين. كده 1 2، وهكذا طبعا على مسافة الراوند بتاعي كله. في نهاية الراوند هيكون معايا 18 غرزة حشو. رجعت لكم تاني وانا كده في اخر غرزة. عايزة اقول لكم على حاجة مهمة كمان، يعني نلاحظ بيها شغلنا صح ولا لا. دايما لما بكون بعمل تزايد اخر غرزة لازم تختم معايا يكون فيها غرزتين. يعني مينفعش انا دلوقتي بكون بشتغل والاقي اخر غرزة معايا فيها غرزة واحدة. لا، طالما بتعملي تزايد يبقى اخر غرزة لازم يكون فيها عدد زوجي من الغرز. انا اشتغلت في فوق دي مرة، ودي رقم 2 هشغل فيها مرتين. ادي 1 2. طيب انا كده حجم الدايرة بتاعتي هو اللي انا عايزاه، شكل الدبدوب بتاعي لا لسه محتاجة ازود. هيكون التزايد بتاعي في السطر اللي جاي. احنا اخر تزايد كان في غرزة رقم كام؟ في الغرزة رقم 2. التزايد في السطر اللي بعده هيكون في الغرزة رقم 3. يعني ايه؟ يعني بشتغل اول غرزة بدون تزايد فوقيها غرزة واحدة، وتاني غرزة فوقيها غرزة واحدة بالشكل ده. تالت غرزة بشغل فوقيها مرتين. كده 1، وفي نفس الفراغ تاني 2، وهكذا برضك بكرر ده بقى على مسافة الراوند. اول غرزتين بدون تزايد يعني بشغل فوقيهم مرة واحدة. كده 1 اشتغلت فوقيها واحدة، 2 اشتغلت فوقيها واحدة، 3 هشغل فوقيها مرتين. كده 1 2، وهكذا طبعا. في نهاية الراوند بيكون معايا 24 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وخلصت الراوند بتاعي. لسه طبعا محتاجة ازود الوش بتاع الدبدوب اكتر، وزي ما قلت لكم انتوا بتتحكمي في حجم الوش بتاع الدبدوب. احنا دلوقتي لسه محتاجين نزود. طيب اخر تزايد عندي كام في السطر اللي فات؟ في الغرزة رقم 3. اذا السطر اللي جاي هيكون التزايد في الغرزة رقم 4. طيب عايزاكم تقولوا معايا بقى السطر اللي بعده هيكون التزايد في الغرزة رقم كام بالتسلسل. يعني انا السطر ده هيكون تزايد في الغرزة رقم 4، السطر اللي بعده هيكون في رقم 5، السطر اللي بعده هيكون في رقم 6، وهكذا بتفضلي تتزايدي بقى لغاية ما توصلي لحجم القرص اللي انتي محتاجاه. اوكي يا جماعة، تزايد المرة دي هيكون في رقم 4، السطر اللي بعده التزايد هيكون في رقم 5، يعني بتشغلي 4 غرز بدون تزايد، وفي رقم 5 بتشغلي مرتين. السطر اللي بعده هيكون التزايد في الغرزة رقم 6، يعني في رقم 6 بتشغلي مرتين. السطر اللي بعده يكون في رقم 7 8 9 10 11 12 لغاية طبعا العدد اللي انتي حابه. هنكمل بنفس الطريقة دي. انا دلوقتي التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 4، يعني بشغل اول غرزة بدون تزايد فوقيها غرزة، وتاني غرزة بدون تزايد فوقيها غرزة، وتالت غرزة كمان بدخل واشغل فوقيها بدون تزايد يعني فوقيها غرزة، رابع غرزة اهي هشغل فوقيها مرتين. كده 1 2، وهكذا بقى على مسافة الراوند بتاعي كله. في النهاية بيكون معايا 30 غرزة حشو. انا هشتغل لغاية ما اوصل بقى لحجم الوش اللي احنا محتاجينه، وهشوف انا محتاجة اعمل وش شكله قد ايه وهرجع لكم.
زي ما اتفقنا النظام او السيستم بتاعنا اللي احنا بنشتغل بيه التزايد بتاعي خلاص بيجي تدريجيا. كل سطر بتزودي ايه رقم الغرزة اللي انت بتشتغلي فيه التزايد. يعني احنا اشتغلنا السطر ده في رقم 4، السطر اللي جاي رقم 5، السطر اللي بعده رقم 6، وهكذا. هكمل لغاية ما اوصل للدائرة بتاعتي وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده خلاص خلصت حجم الدايرة اللي انا محتاجاه. انا السطر اللي انا خلصت فيه التزايد بتاعي، اخر سطر للتزايد، كان في الغرزة رقم 10. يعني بقى معايا في السطر دوت 66 غرزة حشو. كام سطر اشتغلنا بقى؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. اشتغلت 11 سطر. اخر سطر كان فيه عندي تزايد كان في الغرزة رقم 10. لو انتي حابة تصغري حجم الدايرة او حجم وش الدبدوب، عندك حل من اتنين. الحل طبعا الاسهل والابسط وهتمشي على نفس الخطوات بتاعتي بالظبط، انك تستخدمي خيط ارفع، لان ده طبعا زي ما احنا شايفين سميك، وتستخدمي ابرة يعني اصغر او اقل من الرقم دوت. احنا دي 4.5، يعني بردك يعني ابرة بردك حجمها كبير، فهتديني حجم ايه الدايره بتاعتي كبير، وسمك الخيط بردك هيديني ضخامه شويه في الشغل. انت لو استخدمتي خيط ارفع وابره اقل هتديكي حجم اصغر من الحجم ده. الحل التاني ان انت تقللي سطرين من التزايد، يعني توصلي للسطر اللي هيكون فيه التزايد بتاعك في الغرزه رقم 8 او 7 او 6، يعني حسب بقى ايه حجم الدايره اللي انت حباه. بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين. بعد طبعا ما خلصت الشغل بتاعي، في الغرزه اللي بعدها بدخل واعمل غرزة منزلقة، الف الخيط واخرج منها، واخرج من الحلقة كمان اللي عندي على الابرة بالشكل ده. وبعد كده بقص الخيط وبنضف الخيط بالطريقة المعتادة. وانتوا عندكم طبعا في القناة طريقة تنظيف ايه الشغل. انا مش هطول عليكم في التنظيف لان النهاردة مش فيديو تنظيف. هنبدأ نعمل ايه البق بتاع الدبدوب. شايفين الجزئية البيضة دي اللي هي طبعا بتكون فيها النوز بتاعت اللي هي المناخير طبعا بتاعت الدبدوب، وده الجزء الابيض في بق الدبدوب. انا مجهزه واحده وهشتغل دلوقتي قدامكم واحده زيها. هشتغل بق الدبدوب بابره رقم 2 ملم، برقم اهو، وبخيط صوف رفيع، مش رفيع او بس بردك رفيع، غير طبعا اللي احنا بنشتغل بيه. بصوا يعني اللي انا بشتغل بيه سمك 2 مرتين من ده. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل 6 سلاسل، هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة بالشكل دوت. بالإبرة بتاعتي بدخل في الحلقة، بلف الخيط وأخرج منها، بشد طرف الخيط القصير هيقفل لي عقدة البداية. بعد كده هشتغل 6 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. بعد ما اشتغلت 6 سلسلة، بس أهم حاجة طبعا في الجزئية بتاعة البق دي إن أنا يكون معايا ماركرز، يعني لازم يكون معايا ايه مشابك، علشان ايه اقدر احدد الأماكن اللي أنا هشتغل فيها. بعد كده بعد ما ارتفعت 6 هرتفع كمان سلسلة بعديهم ارتفاع غرزة الحشو، وهروح لأول غرزة اهي. بصوا احنا دايما بنشتغل في الضلع الخلفي من السلسلة. انا عايزة اخد كمان المطبق اللي تحتيها ده، علشان هشتغل في السلسلة دي 5 غرزة حشو، فمش عايزة الشكل يكون واسع معايا كده. 1 2 3 4 5. ودي طبعا الزاوية الأولى اللي هي جنب اللي هو الأول ده. أنا طبعا عشان أعرف مكان الغرزة الأولى بتاعتي هحط فيها ايه ماركر، وبرضك في الغرزة الأخيرة بنحط ايه ماركر. هيقابلني بعد كده، انا اشتغلت في اول واحدة، هيقابلني في فاضل لي كده كام؟ فاضل لي 5. هشتغل من في 4 منهم غرزة واحدة، ورقم 5 هشتغل فيها ايه 5 غرزة حشو. ليه؟ لان هي برضك الزاوية المقابلة للزاوية دي، يعني الزاوية دي والزاوية دي دول غرزتين. هيقابلني بقى في النص 4 غرز كده. 1 هشتغل فوقيها واحدة غرزة حشو واحدة، رقم 2 هشتغل فوقيها غرزة حشو واحدة،
رقم 3 هشتغل فوقيها غرزة حشو واحدة. رقم 4 غرزة حشو واحدة. رقم 5 هي الزاوية التانية هاخدها بردك بالمطب اللي تحتيها اهو، واشتغل فيها 5 غرزة حشو كده. واحد، وفي اول واحدة هحط الماركر بتاعي العلامة عشان اعرف بداية الزاوية فين. 2، 3. انا بحاول طبعا المكان يكون ضيق عشان ايه ما تكونش الفتحة واسعة. 4، 5 بالشكل دوت اهو. اخر غرزة بردك بحط فيها ماركر. هيقابلني 4 غرز حشو هشتغل فوقيهم 4 غرز حشو. في كل واحدة قصادها واحدة. انا اشتغلت تحت هنا هشتغل فوقيها في المكان ده في نفس المكان غرزة حشو. الغرز ال4 دول ثابتين في كل السطور اللي بنشتغلهم هم. 2، 3، 4. الله اكبر، الله اعظم، لا يزال الدوام لله. هفصل يا جماعة معلش اذان الفجر وهرجع لكم تاني. رجعت لكم تاني والحمد لله صلينا الفجر. الرسول صلى الله عليه وسلم كان بيوصي طبعا على الصلاة والصلوات الوسطى. ربنا سبحانه وتعالى قال الصلوات الوسطى اللي هي الفجر والعصر، ولازم نحافظ عليهم وعلى كل الصلوات، فربنا يجعلها راحة لينا ولقلوبنا. ربنا يتقبل منا جميعا يا رب. دلوقتي بعد ما خلصنا 4 غرزة حشو في مكان الماركر دوت هقفل بغرزة منزلقة. بسم الله. هدخل هنا وألف الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي عليها. ممكن اشتغل بشكل ايه مستمر حلزوني، يعني بالشكل ان انا بشتغل بدون مفصل، بس انا قصدت كده لاني انا في طريقة هنشتغل بيها دلوقتي هتضطرني ان انا لازم افصل يعني كل راوند عن التاني. هرتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، وفي نفس المكان هو هدخل. المفروض بقى ان انا هبدأ اعمل تزايد. التزايد بتاعي في الراوند رقم 2 بشتغل في الزاوية في الزوايا بس. التزايد بتاعي يعني ال4 غرز دول وال4 غرز دول ما بشغلش فيهم تزايد، بشغل في كل غرزة من غرز الزاوية مرتين. يعني ال5 غرز هيبقوا 10 غرز. دي كده 1، وتاني في نفس الفراغ بس قبل ما اشتغل رقم 2 هحط ايه الماركر بتاعي عشان ابقى عارفة اول غرزة فين. 2. دي كده رقم 1. رقم 2 بردك هشتغل فوقيها مرتين. 1، 2، ورقم 3. 1، 2 كده. 1، 2، 1، 2، 3. ايوه كده مظبوط. 4، 1، 2. ودي رقم 5 هشيل الماركر اخليه معايا. هدخل اشتغل فيها 1، 2. وفي رقم 2 اخر غرزة طبعا في الزاوية بحط الماركر بتاعي تاني. يعني ايه؟ في اول غرزة من الناحية دي بحط الماركر، وفي اخر غرزة من الناحية دي بحط الماركر. هيقابلني 4 غرز حشو بشتغل فوقيهم 4 غرز حشو كده. 1، واللي بعديها 1، ودي رقم 3 1، ودي رقم 4 1. بالشكل ده هيقابلني ايه الزاوية التانية زي ما اتفقنا. زي ما اشتغلت هنا في كل غرز الزاوية في كل غرزة مرتين، هشتغل بردك هنا في كل غرزة مرتين. ولما يقابلني هنا ال4 غرز هشتغل في كل واحدة فيهم واحدة. هكمل لغاية ما اوصل للاتجاه ده وهرجع لكم.
بالشكل دوت. رجعت لكم تاني وصلت خلاص للمكان التاني زي ما احنا شايفين كده. بالشكل البيضاوي بتاعي شكله ايه اهو. المكان اللي فيه الماركر طبعا هقفل فيه بمنزلقة، وهرتفع وابدأ فيه راوند جديد. طيب طريقة التزايد عندي انا لسه بعمل تزايد، طبعا الحجم معايا لسه ما كبرش للمقاس اللي انا محتاجاه. طريقة التزايد بتكون ازاي في الراوند رقم 2 بالنسبة للشكل البيضاوي؟ بشتغل بردك التزايد بتاعي دايما في كل السطور بيكون بس في الزوايا، يعني في المكان اللي فيه الزاوية. شايفين الجزئية دي والجزئية دي طبعا من عند الماركر هنا اهي. اوكي، يعني المكان ده اهو. بصوا نحط الإبرة دي كده واهي اهو. الزاوية دي الدوران ده والدوران الناحية التانية. اما الغرز اللي في اللي تحت دي واللي فوق دي لا، ما بشغلش فيهم ايه تزايد. لا انا بشغل دي. طيب التزايد بتاعي في الراوند رقم 2 بيكون ازاي؟ بيكون اول غرزة بدون تزايد، وتاني غرزة فيها تزايد، واحدة بدون تزايد والتانية بدون تزايد، واحدة بدون تزايد والتانية بدون تزايد، وهكذا. وفي الاربع غرز اتفقنا بنشتغل فوق كل واحدة فيهم واحدة بس، وبعد كده في الزاوية التانية هي واحدة بدون تزايد والتانية فيها تزايد وهكذا. طيب احنا هنا دي اول واحدة عندي اهي. هدخل واشتغل فيها غرزة بدون تزايد، وتحطي الماركر بتاعك. ورقم 2 هشغل فيها تزايد كده، 1 2 في نفس الفراغ، وهكذا. واحدة بدون تزايد، والغرزة التانية بشغل فيها مرتين، 1 2، وهكذا. هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية الزاوية. في الاربع غرز هشتغل فيهم 4 غرز، في الزاوية التانية هشتغلها بنفس الطريقة، غرزة بدون تزايد وغرزة فيها تزايد، وبعد كده الاربعة دول بدون تزايد. هكمل الراوند بتاعي وبعد كده هرجع لكم. بالشكل ده خلاص خلصت الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. بنقفل بمنزلقة بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي هشتغله بطريقة مختلفة شوية. طبعا نفس طريقة التزايد في الشكل البيضاوي واحدة، لكن نوع الغرزة هو اللي هيتغير معايا. هشتغله ازاي بقى؟ بصوا، انا هاجي هنا عند الخط ده في النص وهحط ماركر، والناحية التانية برضك هنا هحط ماركر. هتقولوا لي ليه يا رندا بتحطي الماركر ده؟ هتفهموني دلوقتي. بصوا يا جماعة، هشتغل النص اللي فوق، يعني من عند الماركر ده للماركر ده بغرزة الحشو، والنص اللي تحت بغرزة النصف عمود. ده الراوند ده، اوكي. طيب انا دلوقتي في الجزء اللي تحت، المفروض هبدأ الغرزة بتاعتي منين؟ انا كده مكاني موقعي في الجزء اللي تحت. هرتفع بقى ارتفاع غرزة النصف عمود وهو سلسلتين، 1 2، وهشتغل بقى الراوند بتاعي بشكل طبيعي. طريقة التزايد في الراوند رقم 3 في الشكل البيضاوي ان انا بشغل اول غرزة بدون تزايد وتاني غرزة بدون تزايد، تالت غرزة هي اللي بشغل فيها مرتين. دي اول واحدة عندي اهي بالشكل ده. هوريكم ازاي بس بنشغل غرزة النصف عمود. بيكون معايا حلقة بلف الخيط، بيبقوا حلقتين. هدخل الفراغ اللي اشتغل فيه الف الخيط واخرج، بيبقى معايا 3 حلقات بلف الخيط وبخرج منهم هما التلاتة. دي طبعا اول غرزة عندي في الزاوية الجديدة. بحط الماركر بتاعي بردك. تاني الحلقة السلسلة اللي بعدها هشغل فيها، او في الغرزة اللي بعدها سوري، هشغل فيها غرزة نصف عمود واحدة بردك، لان احنا اتفقنا في السطر دوت بيكون التزايد بتاعي في الزاوية اول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بدون تزايد، تالت غرزة بشغل فيها مرتين. انا كده شغلت واحدة، معايا حلقة بلف بيبقوا حلقتين. بدخل في الفراغ اللي هشتغل فيه الف الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات تلف الخيط وتخرجي من التلاتة مرة واحدة. كده غرزتين بدون تزايد، رقم 3 هشغل فيها مرتين اهي. لو خدتي بالك حتى كمان من تحت هتلاقينا اشتغلنا فيها مرتين، فيها غرزتين اهي. كده 1
اتنين. تاني، واحد بدون تزايد، اتنين بدون تزايد، رقم 3 بشغل فيها مرتين كده، واحد، تاني في نفس الفراغ، اتنين، تاني، واحد بدون تزايد. اللي جاي ده مكان الماركر، اتنين بدون تزايد اهي، وهحط الماركر بتاعي هنا تاني، تلاتة هعمل فيها تزايد. بس لو ناخد بالنا انا كده خلاص وصلت للجزء اللي فوق، هشغل بغرزة الحشو، مش هرتفع اي سلاسل من نفس المكان اللي انا فيه. هدخل، مش هلف بقى الخيط على الابرة، لا هدخل على طول، هلف الخيط واخرج، معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منه. اتفقنا دي اللي فيها التزايد، يعني هشغل فيها كمان مرة. الاختلاف ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان انا اشتغلت تحت بغرزة النصف عمود وفوق بغرزة الحشو، علشان يديني الشكل دوت، ان تحت يكون اكبر في الحجم من الجزئية اللي فوق الصغنطوطة دي. تاني هنكمل غرزة بدون تزايد، اتنين بدون تزايد، رقم 3 هشغل فيها مرتين كده، واحد، اتنين، زي ما احنا شايفين. تاني، واحد بدون تزايد، اتنين بدون تزايد، 3 وهي فيها الماركر هدخل اشتغل فيها مرتين، واحد، اتنين، وبحط الماركر بتاعي تاني. الماركر طبعا بتاع الزوايا ملوش علاقة بالماركر اللي في النص اللي احنا حطيناه في الاخر ده، اللي في النص دوت عشان يحدد لي الجزء اللي فوق من الشغل والجزء اللي تحت. لكن الماركرز بتاعت الزوايا الاربعة هي اللي انتوا شايفينها دي. انا حتى حبيت ان احنا نعمل اختلاف في شكل ايه الدبابيس. هيقابلني الاربع غرز دول، هشتغل فوقيهم 4 غرز زيهم. انا طبعا لو تحت هشتغل بغرزة ايه نصف عمود، لكن انا دلوقتي فوق يبقى اشتغل 4 غرزة حشو فوق الاربعة دول كده، واحد، والتانية واحد، والتالتة واحد، والرابعة واحد. طيب هيقابلني بقى الزاوية، هشتغل بنفس طريقة التزايد طبعا، اول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بدون تزايد، تالت غرزة بشغل فيها مرتين. هشتغل بالشكل دوت لغاية ما اوصل بغرزة الحشو طبعا لغاية ما اوصل هنا، ولما اوصل هنا هعمل نفس طريقة التزايد هي بتاعتي هي بس بغرزة النصف عمود لغاية ما اوصل للماركر بتاعي. اتفقنا يا جماعة؟ هكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقة وارجع. رجعت لهم تاني وخلصت كده الراوند بتاعي يا جماعة. للناس اللي هتعمل حجم الراس اصغر، هتوصلوا للمرحلة دي طبعا وتوقفوا التزايد بتاعكم، هيكون دوت الجزء الابيض، علشان اللي هيعمل حجم اصغر وهيسألني طبعا يا رندا طب نعمل الجزئية البيضة دي بحجم اصغر ازاي؟ هو دوت طبعا الحجم الاصغر للتزايد بتاعي. انا طبعا لسه هكبر على اساس حجم ايه القطعة، بحيث ان اللي عايز يعمل اكبر اوكي، واللي عايز يعمل اصغر مفيش مشكلة، يبقى عندنا كل السبل متاحة. طيب دلوقتي اهي هروح طبعا لتاني سلسلة ارتفاع، وهعمل غرزة منزلق وهقفل ايه الراوند بتاعي. لسه طبعا هرتفع تاني بنفس الطريقة، هي بطريقة التزايد في الشكل البيضاوي. وطبعا اللي عايز يراجع الشكل البيضاوي موجود عندكم على القناة، الفيديو بتاعه جاهز ومتوضب ونزل من مدة كمان. دلوقتي هشتغل بقى ايه الجزء اللي تحت بغرزة العمود بلفة، والجزء اللي فوق بحشو زي ما احنا. اوكي يا جماعة؟ يعني المسافة اللي تحت دي كلها، كل غرزة اللي تحت دي هتكون غرزة عمود بلفة، والجزء اللي تحت هيكون غرزة حشو زي ما احنا. طيب ارتفاع غرزة العمود بلفة بيكون 3 سلسلة، 1 2 3. طيب طريقة التزايد في الشكل البيضاوي بالنسبة للسطر اللي جاي هتكون ازاي؟ السطر اللي فات كنت بشتغل غرزتين بدون تزايد ورقم 3 اللي بشغل فيها التزايد. السطر دوت هيكون 3 غرز بدون تزايد، يعني 3 بدون تزايد، وفي رقم مع 4 هشتغل مرتين. بسم الله. دي اول غرزة طبعا هدخل واشتغل فيها غرزة واحدة. نرجع تاني عشان اوريكم بس غرزة العمود بلفة. بيكون معايا حلقة بلف الخيط، بيبقوا حلقتين. هدخل في الفراغ في حرف الفي طبعا اللي بشتغل فيه، هلف الخيط واخرج، بيكونوا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بيتبقى معاكي حلقتين تلفي الخيط وتخرجي منهم. اوكي، انا كده اشتغلت اول عمود وتاني عمود كمان بدون تزايد. معاكي حلقة بتلفي، بيبقوا حلقتين، بتدخلي الفراغ اللي بتشتغلي فيه بتلفي الخيط وتخرجي. معاكي 3 حلقات، لف الخيط واخرجي من حلقتين، معاكي حلقتين لف الخيط واخرجي منهم.
كده عمود بدون تزايد، وتاني عمود بدون تزايد، تالت عمود بدون تزايد، فرابع عمود بشتغل مرتين كده، واحد، تاني في نفس الفراغ اتنين. وطبعا ما ننساش نحط ايه الماركر بتاعنا. العلامات ضرورية جدا يا جماعة في الأشكال اللي بتكون مجسمة بالشكل ده. تاني بكرر، غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بدون تزايد، تالت غرزة بدون تزايد، 4 بشغل فيها مرتين، واحد، تاني في نفس الفراغ اتنين. نكمل، غرزة بدون تزايد، رقم 2 بقى فيها الماركر، هنزل على طول واشتغل فيها غرزة ايه، غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. رقم 2 بدون تزايد، رقم 3 بدون تزايد، وطبعا ما تنسيش تحطي الماركر بتاعك. احنا كده ايه، 1 2 3، رقم 4 بشغل فيها مرتين، واحد، اتنين. وما تتلخبطيش، انا عارفة ان الجزئية دي ممكن تكون يعني محيرة شوية وملخبطة شوية، بس لو مشيتوا واحدة واحدة بالتعليمات هتلاقوها ايه، سهلة وبسيطة. احنا فوق، اذا فوق بشتغل كله بغرزة الحشو، تحت بشتغل بغرزة العمود بلفة. اوكي يا جماعة، بكمل بقى بنفس الطريقة، نفس طريقة التزايد، غرزة 3 غرز بدون تزايد، وفي رقم 4 بشتغل مرتين. وطبعا في نهاية الزاوية بحط الماركر بتاعي، وعلى الأربع غرز دول بشتغل 4 زيهم، وفي الزاوية التانية بشتغل بنفس الطريقة. ولما اوصل طبعا للماركر اللي هو المختلف ده بشتغل بغرزة العمود بلفة. يعني انا كده لفوق كله بغرزة الحشو، تحت بغرزة العمود بلفة. هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم. هعتلكم تاني، وبكده خلاص الراوند بتاعي انتهى. في المرحلة دي خلاص بقى انا هشيل ايه، ده اخر راوند، فمش هشتغل ايه بالطريقة دي، هشيل ايه الماركرز دول الاتنين اللي هما في الجناب دول. طيب انا دلوقتي هقفل بغرزة منزلقة في تالت سلسلة ارتفاع. طيب السطر ده كله هيكون ايه، بسم الله الرحمن الرحيم، ده مكان الزاوية الأولى. السطر ده كله هيكون بغرزة الحشو، ارتفاع غرزة الحشو هيكون سلسلة، ودي أول غرزة عندي في الزاوية. طيب طريقة التزايد في السطر دوت هيكون ازاي، هيكون 4 غرز بدون تزايد، وفي رقم 5 بشتغل مرتين. دي كده أول واحدة بدون تزايد، تاني واحدة بدون تزايد، تالت واحدة بدون تزايد، 4 كمان بدون تزايد، رقم 5 هشتغل فوقيها مرتين، ادي واحد، تاني في نفس الفراغ اتنين، وهكذا لغاية ما اوصل طبعا للزاوية. خلص الزاوية بنفس الطريقة، 4 غرز بدون تزايد، وفي رقم 5 بشتغل مرتين على الأربع غرز، هم 4 غرز زيهم، وهكذا بقى في الاتجاه ده كمان لغاية ما اوصل للزاوية، والأربع غرز بشتغل فيهم 4 غرز بس بنفس الطريقة. هكمل الراوند بتاعي كله بقى بغرزة الحشو وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص انا خلصت البق الابيض، الجزء الابيض، وعملت كمان الجزء البينك. الجزء البينك هو بالظبط نفس البداية اللي احنا بدأناها للدائرة بتاعة رأس الدبدوب، هي انا بدأت ب6 غرز حشو، بس الخيط دوت ارفع شوية، اشتغلت فيه بإبرة رقم 3.5 مليمتر، وهو زي ما احنا شايفين السمك بتاعه قد ايه، هو ده خيوط فوجي. اشتغلت 6 غرز حشو، وتاني راوند عملت تزايد في كل الغرز بقوا 12، تالت راوند عملت تزايد في غرزة رقم 2 بقوا 18، تالت راوند عملت رابع راوند، ادي 1 2 3 4، رابع راوند اللي هو بيكون فيه التزايد رقم 3 في الغرزة رقم 3، بقى معايا 24 غرزة حشو. وختمت وقفلت بمنزلقة طبعا في اخر في الغرزة اللي هي بعد الاخيرة. زي ما احنا شايفين بقت دائرة مكونة من 1 2 3 4 سطور. التزايد بتاعي كان كالتالي، اول حاجة 6 غرزة حشو، تاني سطر بقى معايا 12 غرزة حشو، تالت سطر بقى معايا 18، رابع سطر بقى معايا 24. بالنسبة للإيد، عشان اشتغلتها بنفس الخيط، اشتغلتها بنفس رقم الإبرة، اشتغلت 6 غرز حشو، وبعد كده عملت تزايد في كل الغرز في السطر رقم 2 بقى معايا 12، السطر رقم 3 اشتغلت التزايد في الغرزة رقم 2 بقى معايا 18 غرزة حشو زي ما احنا شايفين.
شايفين الفرق بين الدايرة دي والدايرة دي؟ بالرغم ان دي اكتر سطر، يعني ازيد سطر فيها تزايد اكتر، الا ان حجمها اقل كمان من اللي وراها. اللي وراها بارزة اكتر منها، مع ان دي 3 سطور بس هي نفس الدائرة. تزودي سطر تقللي سطر زي ما انت حابة بالشكل ده اهو. دي بتكون الانف بتاعت ايه الدبدوب، ودي بتكون الايد، بتكون في واحدة هنا، وهشغل واحدة دلوقتي بردك قدامكم. وده خيط عشان نخيط بيه ايه الاجزاء بتاعة الدبدوب بتاعتنا مع بعض. طيب الايدين الدائرية دي بعمل دائرة سحرية، بدخل بالإبرة بتاعتي تحت الحلقة الأولى، وبسحب الحلقة التانية وبخرج بيها بالشكل ده، وخرج الخيط من ايديا. ارفع الخيط المتصل بالبكرة واشغل سلسلة عشان اقفل بيها الدايرة السحرية، وهي ارتفاع غرزة الحشو. داخل الدايرة السحرية بتاعتي بشغل 6 غرز حشو. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. بشد طبعا الخيط القصير بقى في المركز الدايرة زي ما احنا شايفين. الخيط دوت هجيبه معايا في ظهر حرف الفي بتاعي دوت، اللي هم الضلعين طبعا بتوع الغرزة. بدخل في كل غرزة من الغرز ال6 بعمل تزايد، يعني بشغل غرزتين فوق كل غرزة كده. 1 وفي نفس الفراغ تاني 2، والغرزة اللي بعدها بدخل في حرف الفي، وكمان معايا الخيط القصير عشان اخفيه معايا كده. 2 ادي 1 2، وهكذا بكمل بقية ال6 غرز. بكل غرزة بشغل فوقيها مرتين. هكمل وهرجع لكم. بالشكل ده خلاص خلصت 12 غرزة حشو، وعملت تزايد على كل غرز، يعني بشغل فوق كل غرزة مرتين. السطر رقم 3 التزايد بتاعي بيكون في تاني غرزة، يعني اول غرزة بشغل فوقيها مرة، وتاني غرزة بشغل مرتين. يبقى دي اول غرزة بشغل فوقيها غرزة حشو واحدة، ورقم 2 بشغل مرتين كده. 1 2، وبكرر دوت على مسافة الراوند كله بتاعي. بشتغل على 12 غرزة حشو، وفوق كل واحدة منهم اول واحدة بشتغل مرة، وتاني واحدة بشتغل مرتين، لغاية ما اخلص ال 12 بتوعي كلهم. في النهاية بيكون معايا 18 غرزة حشو. بالشكل ده بقى معايا 18 غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها على طول بدخل اقلب في الخيط واخرج منها، واخرج كمان من الحلقة اللي على الابرة بغرزة منزلقة. خلاص كده بسيب مسافة من الخيط، وبقص الخيط بتاعي وبسحبه بالشكل ده، ومن الخلف بردك من تحت ايه الحلقات بتاعتي بسحبه بالشكل دوت، وبرجع تاني اسحبه من قدام من هنا، وهكذا لغاية طبعا ما بخفيه خالص. طيب انا دلوقتي بالنسبة لي الوش اهو، بحط ايد هنا وايد هنا. انا لسه مش هنخيط دلوقتي، اما نخلص اجزاء ايه الدبدوب. طيب الجزئية دي بتركب هنا كده زي ما احنا شايفين، بتكون الايد بتاعة الدبدوب. عفوا. الجزئية دي بتكون عبارة عن 8 غرزة سلسلة. شعر القط بتاعي الابيض دايما بيلزق فيه الخيوط. وبعد كده بشتغل فوقيهم 3 سلاسل، وبشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 غرزة عمود بلفة. وبعد كده في السطر اللي بعده بشتغل فوق كل عمود بلفة تزايد، يعني بشتغل 16 عمود بلفة بعد طبعا الارتفاع ما بحسبوش معايا من العدد. اوكي يا جماعة اهو بالشكل ده. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم عشان تبدأي تشتغلي مجموعة سلاسل. بسيب مسافة من الخيط، وبلف الخيط حلقة بالشكل دوت. بدخل في الحلقة بتاعتي الف الخيط واخرج منها، واشد الخيط القصير قفلت عقدة البداية. هشتغل 8 سلسلة، بيكون معايا حلقة بلف الخيط واخرج من الحلقة، بيكون معايا سلسلة 2 3 4 5 6 7 8. طيب عايزة ارتفع اشتغل عمود بلفة، بيكون ارتفاعه 3 سلسلة 1 2 3. وطبعا انتوا شايفين انا ماسكة رقم 4 اهي، يبقى 1 2 3، وفي رقم 4 هلف الخيط وادخل اشتغل فيه
الضلع الخلفي طبعا من السلسلة غرزة عمود بلف. كده 1، وفي السلسلة اللي بعدها 2، وهكذا طبعا لغاية نهاية السلاسل. 3، 4، 5، 6، 7، 8. يمكن اكون سريعة شوية، بس انتوا عارفين طبعا غرزة العمود بلفة، وهحاول ابطأ في الراوند اللي جاي. كده اشتغلت ايه على ال8 سلسلة، 8 عمود بلفة، وكمان بالاضافة ل3 سلاسل الارتفاع. طب عايزة ارتفع للراوند اللي بعده، هرتفع 1 2 3 والف شغلي الناحية دي كده، وفوق كل فراغ بشتغل 2 عمود بلفة. غرزة العمود بلفة بيكون معايا حلقة على الإبرة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. هدخل في الفراغ زي ما انتوا شايفين اهو باين قدام مني، بيكون حرف الفي كامل على الإبرة، الضلع الأمامي والضلع الخلفي اهو. ألف الخيط وأخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقى معايا حلقتين ألف الخيط وأخرج منه، وهكذا. أنا كده اشتغلت عمود واحد. في نفس الفراغ تاني هشتغل عمود، كده 2. العمود اللي تحت رقم 2 هشتغل فيه 2 عمود، ادي 1 2. رقم 3 1 2، وهكذا طبعا لغاية ما اخلص ال8 أعمدة. بشتغل فوق كل عمود فيهم مرتين بالشكل ده. خلاص خلصت الراوند بتاعي بالطريقة دي اهو. خلاص في المرحلة دي هقص الخيط، برضك بسيب مسافة من الخيط، وبشد الخيط بتاعي بالشكل ده. وزي ما اتفقت معاكم بقى طريقة التنظيف ان احنا بنسحبه كده، او بإبرة التنظيف بتسيبي خيط اطول شوية وتلضميها وتخفي الخيط دوت ايه تحت ايه الشغل بتاعك. ودي برضك بنفس الطريقة، بس طبعا انا مش هضيع عليكم الوقت ايه في التنظيف. الشكل ده طبعا بنثبت الاجزاء زي ما احنا عاملينها كده اهي. بالطريقة دي طبعا اهي، حتى هتلاقوا كل جزء يعني بنفس مقاس الجزء اللي بنلزقه فيه بالشكل ده. لا كده مظبوطة كده اكتر. طيب المرحلة اللي جاية الودان. طبعا الودان بتاعتي بتبقى قطعة مفرودة كده، بس طبعا ايه احنا بنضمها بالشكل ده. الودان بتكون عبارة عن ايه؟ بتكون عبارة عن 20 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. طيب بعد ال20 سلسلة برتفع كمان سلسلة ارتفاع غرزة الحشو. هسيب السلسلة واروح اشتغل في كل سلسلة من السلاسل دي غرزة حشو. كده 1 2، وهكذا بقى لغاية ما اخلص الراوند بتاعي كله غرزة حشو فوق كل سلسلة قدام بالشكل دوت. بيبقى معايا 20 غرزة حشو على 20 سلسلة من تحت. المرحلة اللي جاية هشتغل غرزة البليسيه. غرزة البليسيه بتكون عبارة عن بريد أمامي وبريد خلفي، بريد أمامي وبريد خلفي. يعني ايه بريد أمامي ويعني ايه بريد خلفي؟ البريد الأمامي هو العمود بلفة أمامي، والبريد الخلفي هو عمود بلفة خلفي. ازاي بنشغل العمود الخلفي او الامامي؟ طبعا في غرزة البليسيه موجودة عندكم في كورس تعليم الكروشيه في اول فيديوهات القناة على فكرة. كانت في بداية الكورس اللي احنا عملناه مع بعض لتعليم الكروشيه، هشرحه معاكم دلوقتي. لكن طبعا لو عايزين الفيديو بالتفصيل هتلاقوه موجود عندكم في كورس تعليم الكروشيه. هرتفع طبعا هشتغل بغرزة العمود بلفة او البريد الامامي والبريد الخلفي. البريد الامامي يعني عمود، البريد سوري غرزة البريد يعني العمود، سواء امامي او خلفي هي غرزة عمود بلفة.
هرتفع. وعلى فكرة احنا ممكن نشتغل البليسيه، غرزة البليسيه بغرزة الحشو او بغرزة النصف عمود او بغرزة العمود بلفة او باي غرزة من الغرز طبعا اللي هي بلفتين او 3 او 4 او اكثر. هرتفع 1 2 3 والف الشغل بتاعي الناحية دي. شايفين انا قدامي دلوقتي ايه الفراغ اللي قبل غرزة الحشو والفراغ اللي بعدها. علشان اشتغل عمود امامي او بريد امامي بلف الخيط وبدخل من الامام كده. شايفين؟ مش بدخل بقى في حرف الفي، لا مش بدخل تحت حرف الفي، لا هسيب حرف الفي. هدخل من الفراغ اللي قبل الغرزة وارفع الغرزة بتاعتي لفوق واخرج من الفراغ اللي بعدها. اوكي، عملت ايه؟ لفيت الخيط الاول عشان اشتغل عمود بلفة، الفراغ اللي قبله دخلته، رفعت غرزة الحشو دي لفوق وخرجت من الفراغ اللي بعدها. هلف الخيط واخرج من تحتها تاني وهكمل بقى العمود بلفة بتاعي. الف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين. طيب انا اشتغلت كده من الامام، ده معناها ان ده عمود بلفة امامي او بريد امامي. عايزة اشتغل عمود خلفي، هلف الخيط ومن الخلف بقى. انا كنت دخلت المرة اللي فاتت من الامام من هنا من وش الشغل، لا شايفين انا رجعت الابرة بتاعتي للخلف. هدخل من الخلف كده، شايفين الفراغ اللي قبل الغرزة، وانزل الغرزة بتاعتي هي اللي تحت واخرج من الفراغ دوت من ورا. شايفين انا خرجت كده من الخلف، الف الخيط واخرج وهكمل بقى الغرزة بتاعتي عادي. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين تاني. هكمل. عايزة دلوقتي واحد امامي واحد خلفي، واحد امامي واحد خلفي. من الامام يعني هدخل من الامام، هلف الخيط وهدخل الغرزة بتاعتي اهي. الفراغ اللي قبلها ارفعها هي لفوق فوق الابرة، هي بيكون فوق الابرة، واخرج من الفراغ اللي بعدها. الف الخيط واخرج واكمل غرزتي عادي. الف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين. عايزه بريد خلفي، بلف خيطه من ظهر الشغل كده اهو. انا في الظهر اهو، هدخل من الفراغ اللي قبلها، هخلي الابره هي اللي فوقيها فوق الغرزه واخرج من الفراغ اللي بعدها. هلف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، وهكذا بقى بكمل عمود بريد امامي وبريد خلفي، بريد امامي وبريد خلفي لغايه ما اخلص كل الغرز بتاعتي بالشكل ده. زي ما احنا شايفين بتديني شكل البليسيه، بتبقى غرزه بارزه لقدام والتانية بتكون بارزه لورا. طيب المرحله اللي جايه وهو اخر راوند عندي، هرتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو، هلف الشغل بتاعي الناحيه دي. هدخل بقى اشتغل غرزه حشو على كل غرزه بشكل طبيعي جدا. يعني بدخل في حرف الفي عادي، الفراغ اللي فوق الغرزه دوت بدخل فيه وبشتغل الغرزه بتاعتي بشكل طبيعي كده. واحد واللي بعديها واحد كده، اتنين، وهكذا لغاية ما اخلص طبعا السطر بتاعي كله. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلاص خلصتها. دلوقتي مفضلش نعمله غير الفيونكة. الفيونكة بقى نعملها، انا كنت هعملها بلون البينكي برضك بس حبيت ان يكون فيه اختلاف، على اساس ان اللون البينك هو لون النوز طبعا، لون الانف بتاعة الدبدوب، فمش حابة يكون فيه ايه تشابه. برضك حبيت اعملها ابيض، قلت برضك الابيض هو الجزء دوت في الدبدوب، فقلت يكون فيه اختلاف برضك ان هي شيء مختلف. نقول احنا طبعا عايزينها قد المقاس دوت. نعد عدد الغرز اللي عندي، انا مش عايزاها طبعا من البداية للنهاية. نقول واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. الابرة طبعا 3.5 مليمتر، هي الابرة اللي اشتغلت بيها في الخيط ده اللي هو بوجي. تشغيل 1 2 3 4 5 6 7 8. لا عايزاها اكبر كمان، لان طبعا حجم الابرة دي اصغر، يعني اصغر من التانية. 9 10، خلاص هنخليها ايه 10 سلسلة. هرتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، وهروح هسيب طبعا السلسلة اللي ارتفعتها واروح للسلسلة اللي بعدها رقم 2 واشغل غرزة حشو. وهكذا في كل غرزة هشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين لغاية ما اوصل طبعا للنهاية. بكون خلصت الراوند. على فكرة لو حابينها اطول اعملوها 12 سلسلة او اكتر او اقل زي ما انتوا حابين بقى العرض، لكن هي الطريقة واحدة. دلوقتي بعد ما خلصت الراوند بتاعي هرتفع سلسلة والف الشغل بتاعي الناحية دي. اجيب بس الخيط دوت عشان عايزة اخفيه معايا، وهدخل طبعا في اول حرف في ومعايا الخيط دوت عشان اخفيه، واشغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها لغاية طبعا نهاية الراوند. وبعد كده بردك في نهاية الراوند برتفع سلسلة
وبشغل غرزة حشو على كل غرزة حشو تقابلني لغاية طبعا ما بوصل للارتفاع اللي انا حباه للفيونكة بتاعة الدبدوب بالشكل دوت اهو. هرتفع كمان سطرين او 3 بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. بالشكل دوت ارتفعت كده 5 سطور. همشي بقى ايه، هلف الشغل بتاعي الناحية دي، همشي بمنزلقة على 1 2 3 4 5. نروح كمان لرقم 6 اهي. وفي المرحلة دي خلاص هسيب بس مسافة من الخيط كده وهقص الخيط بتاعي. وهشد الخيط بتاعي كله بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ممكن ألضم الخيط في الإبرة وأخيط الجزئية دي، وممكن على طول زي ما احنا شايفين اهو بلف الخيط بتاعي بالطريقة دي على الفيونكة. ومن الخلف طبعا باخد تحت كل اللفات دي واسحب الخيط بالشكل ده. بس بتكون فيونكة بسيطة جدا وسهلة اهي بالشكل ده. طيب دلوقتي احنا خلصنا كل مراحل الدبدوب، مش باقي عندنا غير ايه، التثبيت. بجيب طبعا خيط يكون بنفس لون الخيط عفوا. واشوف الاماكن طبعا بتاعت الاجزاء بتاعتي اهي. انا كده خلاص بالشكل ده من تحت طبعا. وبخيط بقى بشكل بسيط جدا، مفيش اي تعقيد، زي ما انتي بتعرفي تخيطي. باخد كل طرفين غرزة مع بعض شايفين. مفيش اي صعوبة خالص، حاجة بسيطة جدا. وهرجع بقى اخيط الجزء دوت في بعضه بالشكل ده. نقدر ناخدها زي ما انا عملتها في البداية كده، يعني ممكن بالوش ده على طول اهو كده، وارجع من نفس الاتجاه بتاعي كده اهو. وممكن مرة كده ومرة ارجع من الناحية دي في الغرزة اللي بعدها كده. يعني حاولي تبسطي الامور على روحك، مفيش مشكلة في الخياطة خالص. اهو انا بعمل مرة كده ومرة كده عادي خالص، مفيش مشكلة. المهم بس يكون اللون هو نفس درجة اللون اللي انتي ايه شغلة بيها الوش. وكمان بتثبتي بقى ايه اللي هو
لو في خيوط مثلا انت سايباها كده اهو وتثبتي عليه بالشكل ده اهو. احنا كده ثبتنا الايد دي. هثبت الايد التانية بنفس الطريقة، وهوريكم دلوقتي كمان حاجة. هثبت طبعا كل الاجزاء بتاعتي بنفس الطريقة، بس قبل ما اثبت بنفس الطريقة انا هعمل ايه كده اهو. شايفين كده من تحت في عند الودان اهو، شايفين كده الودان بتاعتي بقت جاهزة ان هي اركبها ايه في المكان ده. اوكي، طبعا هوصل الجزئية دي والجزئية دي زي ما وصلت هنا بالظبط، اتفقنا. والبق والنوز هخيطهم باللون الابيض بخيط بردك خفيف خالص باللون الابيض، والفيونكة جيبها هنا ايه وبأي لون بردك قريب منها وبثبتها. اما بالنسبة للعيون، اما تحطي زراير سودا اهي زي ما احنا شايفين، او تجيبي العيون الجاهزة. وعلى فكرة طريقة العيون دي انا وريتكم بتتعمل ازاي بشرايط الادوية. تلزقي العيون دي، وفي منها الاكبر بالشكل ده. هكمل بقية تثبيت الاجزاء بتاعة الوش كلها، وهرجع لكم ان ايه نعمل الالوان السوداء مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين انا ثبت كل الاجزاء، بس لسه فاضلي البق والفيونكة وطبعا العيون. دلوقتي مكان العيون احنا عندنا هنا ايه خط في المنتصف، بردك حاجة بسيطة جدا مفيش اي صعوبة ولا اي تعقيد بالشكل ده اهو. هرجع تاني ادخل في نفس المكان يعني، بس هتخن الخيط شوية وادخل من المكان التاني ومن فوق هنا بس اتاخر شوية. هاجي كده وبالعرض هدخل هنا اروح بس ابعد شوية وهدخل اهو. مجرد بس حاجات بسيطة جدا. وطبعا الناحية التانية بنفس الطريقة. بالشكل ده. طبعا هلضم خيط تاني بقى وهأكد عليهم الشكل، بس مجرد انا بوريكم الشكل هيكون ازاي. وبثبت الخيط بتاعي من ورا بالشكل ده. ده وش الدبدوب بتاعنا، وطبعا كان مطلب جماهيري كلكم او كتير جدا منكم طلب مني وش الدبدوب اللي نزين بيه ملابس الاطفال. انا طبعا عملته بخيط سميك وبإبرة كبيرة علشان يكون الشكل واضح والشغل واضح بالنسبة لكم. لكن انتوا طبعا هتشتغلوه بخيوط رفيعة، او على الاقل هي لو هتشتغليه بالصوف يبقى الخيوط بردك الصوف اللي هي بتكون الرفيعة شوية اهي دي بتكون يعني اقل اتنين. يعني بصوا سمك ده يعمل اتنين من اللي احنا من البين كده اللي احنا اشتغلنا بيه يعمل اتنين منه. فانت هتشتغلي بالخيوط القطن ماشي، بالخيوط الصوف بس تختاري الفتلة رفيعة ماشي. هتعملي بلوفر لطفل 3 سنوات او 4 سنوات او 5 او 7 او اكثر، تستخدمي نفس الخيط اللي احنا عاملينه دوت. دي كانت فكرتي النهاردة، اتمنى يا رب ان انا اكون لبيت رغبتكم وتكون فكرتي عجبتكم ويكون شرحي واضح وسلس وبسيط. دي كانت فكرتي النهارده، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وين.